لكم بلي الموديل اللي راهم ديسپونيبل اللي دخلوا. غادي ندير لكم غير الفيات دروك، غادي نوري لكم غير الفيات، بعد نوري لكم الكارسون تاني راه دخل بليزيور موديل. بون عندنا هاد الموديل 3 بياس فيه البول تيشي تاعه فريمون شباب، ستيل جاي في الاديداس. هاد الموديل راه طوندونس هكا. هذا فيه غارسون فيه فيات، غادي نوري لكم دروك غير الفيات. فوالا البونطالون تاعه كي داير، وريت شوفيه هكا البونطالون تاعه لي طايشه فيه من 4 من 4 ل 12 دار 280 3 بياس 280. هذا ها ولا البول تاعه فوالا لا فيست هي لا شباب بزاف هذا سيرتو في اللبسه تاعه. علاش شوف وهاودي ريهام صح. لا صافي 14 حتى 14 من 4 ل 14 من 4 ل 14 حتى ل 14 هذا حتى ل 14 فيه. بون نروحوا الموديل زوج. هذا تاني 13 14 هذا تاني 13 14. هذا موديل تانيك فيه 13 14 12 13 12 13 لا شد 12 13 البارح فيريفي تشوف ها ولا 11 12 هذا بصح لي طاي تاعه وافين. هذا شوفوا التيشي تاعه جاي غليظ شباب، هذا تاع برد هكا. وليت تشوفي البونطالون تاعه وين المحل. رانا في لي زاشالام ماغازا اوكي في لي زاشالام بين رومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالام. هذا لي طاي من 4 ولا من 3 لا من 4 من 4 حتى ل 12. ها لا البونطالون تاعه من بونطالون تاعه مقطن. كاين هاد لا كولور، كاين نوار بالغوز وكاين الغوز بالنوار. واه كاين هكا هنايا من الفوق نوار من تحت غوز. سرويله هكا ها ولا البونطالون تاعه. كاين هنا غوز كاين غوز بالفوق وبونطالون تاعه نوار. ها ولا جاي متعكسين. كاين هاد الغوز. هاد الموديل شحال 240. هاد الموديل 240 فيه لي طاي من 4 حتى ل 12. كاين هاد الموديل ثاني تاع اديداس تانيك 3 بياس. بول تاعه جاي كاع برودي. ها ولا بلا كابوش تاعه جاي الديسان تاعها هكا تاع خريف تاع هاد الوقت شباب. فوالا لي كولور اللي فيه شابين تاع خريف. هادي دارت 220 من 3 ans ل 10 ans ولا 12 ans. لا كاين هذا هادي شحال فيها لا طاي كبيره هذا من 3 للديس. اللي يجي فيه 300 يبدا من 10 واللي فيه 4 لا لا هذا هكا تاني 3 بياس كما تشوفي. ها ولا البول تاعه ها ولا البونطالون فوالا. انا لبس له ماكا من بعد كي نخرج نوريه. وهذا لا فيست تاعه هادي من 3 ans حتى ل 10 ans دارت 220. هادي 220,000 فوالا. عندنا هذا الموديل اللي طايشه فيه. هذا فيه من 3 ans ل 10 ans توجور لي يبدا من 3 ans ل 10 ans. من 3 ans ل 10 ans. لا لا من 12 فيها 12 هذه واه. فيها من 3 ans ل 12 ans. شوفوا هذه تجي هكا اللبسه تاعها تجي هنا شغل عريضه، تجي فيها البوش هنايا في القاع، شوفي بوش هنا في التريكو ميم هنا وفي السروال تاعها تاني ستيل فريمون شباب. هذا هكا فيها هنا الكري بالموف هنا في الوسط فوالا، وكاين بالغوز فونسي وكاين في الغوز كلير. هذه اللبسه تاعها فريمون مانيفيك في اللبسه. نحط لكم المانكه تاعها شابه. وكاين هكا في الغوز فونسي وغوز كلير والموف. هذه لو بري دارت 180 من 3 ans ل 12 ans 180. هذه 180. وي راه كاين تاع غارسون. غادي ندير لكم هاد اللايف دير لكم غير تاع ليفي
بعدا ندير لكم تاع لي غارسون وحدهم. زيدي برا عندنا كاع لي موديل هادو جدد، راه كلشي جديد. راني وريت لكم شتو لو شوا راه كاين بزاف. كاين هادي 3 بياس شوفيها لي طاي من 3 ans ل 10 ans. من 3 ans ل 10 ans. ها هو لو بونطالون بي المونشلون ولا فيس. هاد الموديل هكا تاع 3 بياس تاع وقتها، هاد الوقت تاعه الصباح يلبسوا البول ويلبسوا لا فيس، من بعد كاين كيجيو بالحمام يقلعوا غير لا فيس. كاين هكا في الصومو هادي هكا. كاين في الغوز 3 بياس هادي دارت 180. كاين في الفيغ فوالا هايله الفيغ. تجي بور فيات 8 ans. داكور دوك نوري لك هوادي دوك نوري لك. لا لا كيما هادي تلبس 2 ans ما تلبسش 3 ans. تلبس 2 ans هادي 3 ans تاعها. هادي واو تلبس 2 ans هادي. وحده 2 ans شويه وافيه. واو ها هما لي كولور اللي فيها. كاين موتيف واحد اخر هذا كاين تاع دورا وكاين تاع ميني. هذا كيف الكلير. هذا دورا وميني. وري لي تشوفي هادي ماشي دورا هادي. دورا لا هادي ما نعرفهاش. صوفيا ماشي صوفيا واحده اخرى. شيله واحده اخرى ما نعرفوهاش حنايا وما يعرفوها بزوز يعرفوها. هادي كاين هكا وكاين ميني. نيلويا هادي هكا وكاين هاك وهاك. تبا كاين في الميني هاك وهاك، وكاين في هادي تاني ميني وهادي. لا في الفيغ كاين غير في الميني. فوالا هادي دايره 180 3 بياس. قلت لكم 3 ans تاعها تلبس 2 ans. سلام سلعة ربي يعاونك ام اسراء يسلمك. ميرسي اسمت لا غارسون 18 موا. غارسون 18 موا ما كاينش لي جوكينغ. لا لا كاين لا سي كاين عام. كاين موديل من ان وطلع واه دخل موديل. قلت لكم صدروا غادي نوري لكم غير اللي فيه. عندنا هذا الموديل هذا فيه من 3 4 قولي لي تال 10 ans. كاين في هاد لا كولور شحال داير 200 210 210. كاين هكا في هاد لا كولور. عاود كاين في المونف 210. هذيك 3 ans. فوالا صاي شديت شوفي واه صاي. عندنا موديل هذا تاع بيما. بيما شوفيه لي طاي 12 ans. من 4 ل 12. من 4 ans 12 ans. فوالا البونطالون تاعه هكا. فوالا بجيوبه. ها ولا البول تاعه لو بري 220000. كاين في هاد لا كولور وهادي. كاين دو كولور. ما تكونش بحال هنا في العاصمه محمود ادم. لا حبيبه عندنا غير في وهران المغازا. عندنا هاد الموديل تاع 3 بياس راكو قلبينه. ها ولا البول تاعه مونشلون ولا فيس. جبدي لي غير واحد فيهم بونطالون نوريه. كاين بالبلون وبالنوار والغوج بالغوج والنوار بالغوج. فوالا ها ولا البونطالون تاعهم كيجي داير هكا. فوالا هاد الموديل شحال داير 180. هذا 3 بياس داير 180. فيه هنايا جيوبه نومن ويتبلع بالقفله تاني هكا. فوالا هذا داير 180. عندنا هاد الموديل تاع لا جوب تاع ديور 3 بياس هكا. كاين هاد الموديل تاع ليوبار تاع 12 ans 12 ans 10 ans هكا. هذا 3 بياس دار شحال هذا 190. وتاع ليكورن ها فوالا 3 4 و 5 6. هذا شحال داير 180. هذا فوالا سي بون. عندنا الموديل هذا تاع إلزا كاين هكا. وريلي تشوفي بونطالون. وكاين لي بونطالون كاين هاد الديسان وكاين هاد الديسان.
هذا الديسان تاع البنطلون يجي غري وهذا يجي غري فونسي غري سوري هكا. هذا داير 260 لي طاي فيه حتى ل 12 من 4 من 12 هاد الموتيف فيه كاع لي كولور هادو ميم هكا باش تفهموا. كاين هاد الموتيف في هاد لا كولور، كاين هاد الموتيف وكاين هاد الموتيف. فوالا هاد الموتيف عاود هاد الموتيف. فوالا ها هو هما لا فيهم لا كابوش تاعهم، لا كابوش فيها لي بوردون. كاع لي كولور فيهم لي واه كل كولور فيها دو موتيف، فيها هاد الموتيف وهذاك الموتيف. فوالا هما لا هادي دارت 260 لي طاي فيها من 4 ل 12 من 4 3 من 3 ل 12 هادي. تلبس 3 تلبس 3. كاين هاد الموديل هاولا جايه شوميز مقطنه، شوميز غليظه تاع الشتا، بونطالون تاعها جاي فلور هكا. كاين هكا في الفيغ تري على مود هاد الستيل، تجي هكا شغل طويله هكا من الراول، ماشي طويله بزاف شويه. كاين البيج وكاين الفيغ وكاين النوار، لي كولور تاعها شابين، موديل فريمون شباب. فوالا هذا لو بري 260 هذا. فوالا 260. عندنا البول هذا شوف فيه لي طاي من 10 حتى ل 14 من 10 حتى ل 14. راه كاين حتى لي موديل تاع السوبول كيحطوه نوريه لكم. سوبول شباب راه داخل تاع لي فيه كاع لي كولور هاك. فوالا باسكو رانا غادي نولوا شحال لو بري هذا؟ 75 75 هذا 75. شوف فيه لي طاي حتى ل 12. هذا تاع بري مارك. فوالا في البري مارك يلبس حتى ل 14. يجي شغل ستيل تاع عريض هكا ويجي كوبي ماشي كوبي بزاف. كاين جوكينغ تاع ولاد 12 وي لي غارسون كاين حتى ل 14. كاين حتى ل 14 باش ما نطولش اللايف بزاف او ميم طون يكملوا لي جوكينغ تاع الكارسون ونوري لكم في الكارسون. لا هذوك صاي وريتهم البارح باسكو راني باغي الحاجه غير ما وريتهاش ونعاود نوريها. فوالا هادو هما لي موديل اللي وريتهم لكم، نعاود نوري لكم من الاول. بون هاد الموديل سي بون وريته لكم. هاد الموديل تاع 3 بياس دار 280 صحيح. كاين هذا تاع اديداس اللي جاي غليظ دار 240. هذا فيه حتى ل 12. هذا فيه 10 220. هذا 180 فيه حتى ل 12 تاني. هذه دارت 180 فيها هذه حتى ل 10 تانيك. تلبس 3 تلبس تاعها من 2 فاتحه شوميز اكارو بري. هذاك انصامبل ماشي شوميز دار 260. فوالا وهذا دار 210. هذا 100 هذه 180 ولا 190 180 راهم تما في القجر. كاين شحال بغيتك ديرها ولا على بالك. ايه صحه. وهذه دار 220. هايلا هذا 180 هذا 190. هذا شحال هكا؟ هذا 175 175. كاين هاد الموديل هكا اللي فيه البوش هنايا. لكم طاب تبيعوا جمله تقول لا حبيبه ما نبيعوا جمله نخدموا غير ديتاي هكا. فوالا هذا به بالبوشه تاع لي طيش راه كاين 12 14 ديري من 10 من 14 ل 12 صح. هذا البونطالون تاعه ثاني هكا يجي غليظ من الداخل. فوالا دوك نوري لكم. راني نشوف لي غارسون راه كاينين هادو. كاين دي موديل ثاني واحد اخرين راهم غيكملوا التصيف تاعهم ونعاود نوريها لكم. فوالا لي موديل هذا تاع اكاو اللي وريته لكم، هذا تاع الزا، هذا تاع اديداس، تاع ميني هذا اللي وريته لكم البارح هذا فيه من 2 ans 5 ans. ها كاين ثاني هادو ما وريتهم لكمش. لا لا هي سقسي المحل وين جاي. ها ولا الحانوت رانا في وهران في لي زاشيلام باسكو بزاف اللي يغلطوا يحسبوا لي زاشيلام تاع مستغاليم رانا في وهران. فوالا اوكي
هذا الرومبا تاع لي زاشالام، وراكو طالعين شغلكم باغيين تروحوا للمرشد. هذا منا الرومبا تاع المرشد. بون رانا بين رومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالام. هاد الايامات رانا نحلو من 10 حتى ل 6:30 ايامات ان شاء الله، ويبدلوا التوقيت. وهاد الجمعه ان شاء الله اللي كانوا يقولوا لنا حلينا بالجمعه وكاع، الجمعه هذه ان شاء الله رانا حالين. بعد نقول لكم الوقت اللي غادي نخدموا فيه الجمعه. مرحبا بكم والسلام عليكم، صحه فطوركم.